بسم الله الرحمن الرحيم، وبعد الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة إن شاء الله، وحفظنا وحفظكم الرحمن من كل وباء وداء. اليوم غنتكلموا على كيفاش تحصل على بطاقة 10 سنوات، وغادي نتكلموا على الشروط والأشخاص المسموح لهم بأخذ هذه البطاقة كارت دو سيجور دو 10 ans. غادي نبداو بكيفية الطلب وأهم الشروط لهاد الكارت هذه تاع بطاقة 10 سنوات لمن تعطى. بالنسبة اللي غادي يحصلوا على هاد البطاقة 10 سنوات، غادي نبداو بالشروط. أولا، أصحاب التجمع العائلي. أصحاب التجمع العائلي الزوج أو الزوجة، المهم اللي غادي يجيبو شي واحد من البلاد، خاصو يكون عنده بطاقة 10 سنوات. إلا كانت عنده بطاقة 10 سنوات، من يجيب الزوجة تاعو ولا العكس، كيعطيوه إن كارت دو 10 ans. كاين الفئة الثانية، هو مقيم في فرنسا لمدة أكثر من 3 سنوات، تكون عنده فرنسا 3 سنين، يعني محسوب من خدا الريسيبيسي. يعني دابا الريسيبيسي كتاخد في 3 شهور ولا 6 شهور، أبري كيعطوه بطاقة عام وبعد بطاقة عامين، ويكون عنده امتحان الفرنسية TCFA2. هذا اللي عنده TCFA2 وعنده 3 سنين في فرنسا قانونيا، يعني بالريسيبيسي وجمع، من يدير التجمع ولا هو يدفع يعطوه 10 سنين، حتى هو ملي كيدفع يعطوه 10 سنين، وإلا جاب المرا ديالو كذلك يعطوه 10 سنين. غادي نتكلمو على واش هما الشروط اللي كتطلبهم، واش خاصك دير باش تدفع. اولا، بعد ما تستوفي الشروط، خاصك تشد موعد مع المحافظة او لا بريفكتور عبر الموقع الالكتروني. كاين اللي صيفط، كاين اللي يشد رونديفو بلا باج نتاع لا بريفكتور اون ديريكت يشدها، وكاين عاودة صيفط ايميل، صيفط الكترونية اللي فيها الاسم تاعك والازدياد وفين ساكن وفاش تموت لاكارت، كتصيفطهم ايميل يردو عليك. وحاجة أخرى، داكشي على حساب الديبارتمون. كاين لي ديبارتمون كتشد رونديفو مباشرة من الصفحة، وكاين لي ديبارتمون غير بالإيميل، وهما من بعد يجاوبوك يعطوك رونديفو ويطلبوك. وفي رونديفو كاين لا ليست تاع الأوراق اللي تجمعهم. دائما من تجمع الأوراق خاصك دائما تستفو مزيان اوريجينال يفوتوكوبي. ديما دير بحال فيش دو باي تحطهم هكا ومع فوتوكوبي، لان ملي غادي تمشي لابريفكتور غادي يبقى يطلبوك حاجه يطلبوك هادي الباسبور مع فوتوكوبي، الفيش دو باي اوريجينال هي تاخد غير فوتوكوبي، ولكن خصو يكونوا مستفين باش تسهل المأمورية عليك وعليها. لان الا بقات تطلب لك اوراق وانت كتقلب هنا وتتلف وترون هنا فرنسا، ما كتمشي لابريفكتور تدير معاك فاليزة تاع الوراق، راه يطلبوا لك حاجه وكلشي معاهم فوتوكوبي. المهم باختصار، بالنسبه للناس تاع التجمع العائلي، انا نصيحه ننصحهم من يجيب المرأة تاعو من البلاد ولا قبل ما ياخد رونديفو لا بريفكتور، يمشي يشد رونديفو الاول لوفي، لحقاش غادي يعطيك واحد الكونطرا تما
هذيك كونطرا تلعب واحد الدور كبير باش تدفعها في الدوسي باش دير لك 10 سنين. هذيك كونطرا سميتها كونطرا تاع ريبوبليكان تاع الاندماج كيكون فوق. هذيك كونطرا تاعها لك ان هذيك المراه اللي جبتها معك من البلاد باش تقرا، يعني ملي كيعطيو فيزا لونغ سيجور في البلاد كتمشي تقرا فرونسي وتقرا قوانين واحترام الثقافه الفرنسيه والعلمانيه وزيد وزيد وزيد. ابري ملي كتكمل هذيك الشهر ولا شهرين كيعطيوك واحد الكونطرا تاع لوفي، كونطرا ريبوبليكان يعني تاع الاندماج وكذا وكذا. حنا غادي نتكلم لكم حاليا على الاوراق المطلوبه باش تدفعها لا بريفكتور. الاوراق المطلوبه اول حاجه جواز سفر باسبور زائد نسخه جواز سفر، الباسبور مع فوتوكوبي، عاودة نسخة لتأشيرة الدخول ديك الفوتوكوبي تاع الفيزا دونك ديك تاع لونغ سيجور دي، هذيك نتاع دي نوع تاع دي، فوتوكوبي نتاع الختم الدخول فرنسا تاع الكاشي تاع دي في الباسبور، بطاقة الإقامة تاع الزوج هذا اللي تجمع بطاقة تاع كاسيجور تاعو. وهادو الناس كاين اللي عاودة عندهم ورق تاع 3 سنين بغا يدو 10 سنين كيطلبوا لهم حتى فوتوكوبي تاع الإقامة اللي كانت مات. هادو واحد ومور هادشي يطلبوا صور الشمسية، فوتو تاع الوجه وتكون منظور بلون هنا أبيض في اللور وبدون حجاب. كاع هنا في فرنسا كيقولك هنا خاصك دير صورة بدون حجاب ولا بدون نظارات بدون هذا. ويطلبوا لك عاودة شهادة السكن، شهادة السكن إلا كنت لوكاسيون يعني كنت كاري عند شي واحد يطلب لك البايدة تاع لوكاسيون يعني الكونترا نتاع السكن، ويطلب لك كيتون دو لوايي لي 3 موا ملي كتخلص الكرا كيعطيك مول الدار واحد فاتورات بحال نقولو بحال ريسيبو 3 توالا. وكاين يطلبوا لك عاودة اما ورقه نتاع الضوء فاكتور تاع الالكتريسيتي ولا تاع الغاز ولا تاع الماء، وإلا ما عندكش تاع الفيكس، تاع الفيكس مقبوله، تاع فيكس بورطابل فيكس تاع التليفون فيكس مقبوله. زائد يطلبوا لك التاكس تاع دابيتاسيون واحد الضريبه كتخلصها في العام تاع التلفازه ولا هذيك، ودائما فوتوكوبي اوريجينال. والناس اللي شاريين الدار يطلبوا لهم شهاده الملكيه المنزل وفاكتور تاع الضوء ولا تاع الماء ولا. وبالنسبه لصحاب ايبيرجمون كاين واحد النوع الناس انه ايبيرجمون كاين اللي باه هنا شاري دار في فرنسا ولا شاري بافيون كيطلبوا له عاوده هذاك ايبيرجمون يطلبوا لك ملكيه تاع مول الدار وواحد اتيتاسيون دو ايبيرجمون داتي اي سينيي اللي فيها لا دات ومسينيها مول الدار يعني باك ولا واحد جوستيفيكاتيف تاع الدار تاع هو تاع الماء ولا ودوك تاع الوراق تاعو واش كارت ايدونتيتي الا كانت جنسيه فرنسيه ولا كارت دو سيجور. نعم. وعاودة في الأوراق يطلبوا لك هذيك افي فافورابل دير ديسيزيون دو اوتوريزاسيون دو ركون فاميليار هذيك ديرها. وفوتوكوبي عاودة تاع عاودة يا ربي طالبينها عاودة مهمة هذيك تاع هذيك لوفي هذيك ديرها في الدوسي مع هذيك دير ديك الفوتوكوبي تاع سيرتيفيكا ريبوبليكان. ابخي من دير كلشي هادشي توجدهم تامبرمي واحد الورقه من لاباج تاع لا بريفكتور سميتها ديكلاراسيون دونور داتيستاسيون دو في كنتا لا في كومون تاع لا في كومون باللي هاد حطيت تعمرها باللي راكم عايشين انا والمرا تاعي اللي عايشين جميع وهادي فهمت. وتزيد لهم واحد الشهادة تعمرها تخرجها من الانترنت عاودة تاع لا بوليغامي باللي ما عندكش 2 نساء ولا 3 نساء ولا 4 ولا هذيك يعني بحال نقولوا حنا ولا يديروها في القنصلية اتيسون سور لونور يعني تحلف بحال بغيت تعمرها
و اكستري دو مارياج. هذاك اكستري دو مارياج خصو يكون مترجم في فرنسا، مترجم محلف، ماشي اي مترجم. و اكت دو نيسونس، واحد لاكت دو نيسونس توا جيبو من بلاد اون فرونسي. وهذا الشيء اللي كاين تقريبا في الاوراق. والناس صحاب 3 سنين اللي عندهم لاكارت تاع 3 سنين، هذاك اللي بغى يبدلها باش يدي 10 يطلبوا له هذاك سي اف دو ا 2، هذاك يكون عنده الدبلوم تاع الفرنسيه باش يدفع، يعطولو 10 سنين. وكاين حتى الناس اللي كيجيبوا تكون عنده جنسيه فرنسيه ويجيب المراه تاعهم البلاد باش تدي 10 سنين، خاصها الدبلوم تاع الفرنسيه A2. الا ما عندهاش الدبلوم تاع A2 ما يعطيوهاش 10 سنين، يعطيو غير عامين من العامين، غير تما ورجعوا له عامين. لان هذا القانون كيطبقوا غير ماشي مع كلشي الجنسيات. الجزائريين اخواننا الجزائريين معفيين بهذا A2 هذا باش يديروا 14 سنين. انه عندهم اتفاقيه بين الجزائر وفرنسا تاع السبعينات، اتفاقية ايفيان، وهما ديجا عندهم بيرو دي الجيريان على بريفكتور. هما ما يطبقش عليهم هذا القانون، حنا كيطبقوا على المغاربه والتوانسه نتاع هذا نتاع الدبلوم تاع تي سي اف A2. نعم. ابري مي تدفع كلشي غادي ابري، المهم من تدفع كلشي هاد الاوراق غادي يعطوك ان ريسيبيسي سور بلاص. المرأة تاعك اللي في التجمع يعطيوها ان ريسيبيسي. سا ديبون لي ديبارتمون. كاين هنا في شي بلايص فيه غير ان موا، هنا في سان دوني وفي باغي يعطوك 6 موا. هداك سا ديبون لي ديبارتمون. كاين لي ديبارتمون ان موا تدير الوراق تاعك، بحال في كراي في 60. الانسان ديما ايفيتي هاد المدن الكبار. المدن الكبار فيهم الضغط بزاف، فيهم البشر بزاف. كاين المدن الصغار فيهم التسهيلات بزاف، انما ما عندهمش البشر، ما عندهمش اللي يخدم. وقلا لي غروند فيل فيهم بزاف حتى لي رونديفو بعاد، كلشي بعيد. المهم دوك ان ريسيبيسي ابخي تستنى يصيفطولك واحد الاس ام اس ولا ايميل يقول لك اجي تدهز لاكارت تاعك، ويجي معاك واحد تامبر فيسكال كيدير 225 اورو، 225 اورو. تشري من انترنت من صفحة تاع لي زامبو انا احسن، ولا من بيرو دو طابا باش تشري هاد التامبر هذا يدير 225 اورو. وكاين دي بريفكتور تشد رونديفو باش تهز لاكارت، وكاين بلا ما تشد رونديفو تمشي ديريكت بهذاك اس ام اس وتدخل يعطيوك لاكارت نتاع 10 سنوات. هذاك الشيء على حسب دير لي ديبارتمون، ولكن كل منطقة في فرنسا باش كتمشي. وهذاك الشيء اللي كاين اليوم. ايوا نطلبوا منكم تساندونا وديروا لايك وديروا ابوني، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.